بقول لكم ايه؟ شايف الباب ده؟ ماله؟ تعالوا نخش الاول. يلا خد يا رمضان خد. بقول لكم ايه؟ ايوه خد. استنى اقول لكم حاجه. انا شباب رمضان يا عم خد بس خد. شفت يا عم انا اللي دخلت الاول اهو عشان شباب رمضان. يا عم شباب. بقول لكم ايه؟ مين ده؟ مين ده سي؟ معرفوش. مين ده رودريجو؟ معرفوش. بقول لك ايه، انت شكلك ما تعرفش رمضاني اصلا وبتحور. والله ما اعرفه. مين ده؟ معرفوش. تعال نشوف مين ده. تعال نشوف مين ده. يلا بينا رضيف. بس مين ده؟ مين ده؟ تعال مين ده يا رضيف؟ استنى بص انت سي يمكن تعرفه. معرفوش. هو؟ يا عم هو مين؟ طب خش بص كده. مين ده يا رمضاني؟ طيب تعالوا كده. ده هو مين طيب؟ قول ربنا هو صدق ما حدش يقول هو مين يا جماعه. اللي يعرف ده شبيه مين يقول لنا في الكومنتات، وان شاء الله هتلاقوا معانا فيديوهات كتيره قوي. وبقول لك ايه، هو اوعى تبص عشان ما حدش يعرف. خلاص هو